بزاف. هو طلع. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غادي نلتحقوا بالدوحه القطرية لتغطيه كاس العالم لكرة القدم. كنعرفوا على ان المنتخب الوطني ان شاء الله غادي يجي اول مباراة ديالو يوم الاربعاء. اليوم الجمعة 18 غادي نمشيو باش نقوموا بالتغطيه الاولية، خاصة على مستوى الحصص التدريبية، على مستوى المؤتمر الصحفي لوليد الركراكي الذي يسبق المباراة. ان شاء الله طاقم ماتش بريس غادي يكون معكم من قلب الحدث العالمي، وهو كاس العالم لكرة القدم. Donc السلام عليكم، معكم عبد الواحد القاضي. اليوم ان شاء الله نشدوا الرحال للديار القطرية لتغطيه كاس العالم قطر 2022. هذا شرف لنا ان شاء الله. طاقم ماتش بريس يحاول يدير كل ما في الجهد ديالو باش نقول الخبر صوت وصوره للجمهور المغربي، وان شاء الله نحاولوا نكونوا في الموعد والتاهل ان شاء الله للدور الثاني للعلامة الوطنية.